اذا الاخوان ديالنا السلام عليكم. الان جبرتونا في واحد البلاصة اللي هي جميلة جميلة بزاف، كيجيو بزاف الناس يتداواو فيها. غادي تسالوني ديال من هاد الدار وكيفاش. هذه الدار ديال رشيده العشابه اوريكا، انا متواجد في الضيافة ديالها، وهي حتى هي دات واحد البركة المنطقة ديالها باش توزعها على الناس اللي هي محتاجه. بطبيعة الحال غتسقسيوني عاود فين كنتواجد. حنا في اوريكا وبالضبط في واحد الدوار مسمي الاثنين ديال اركجي، الاثنين ديال اركجي. واخا دابا غنخليو الكلمة اللي غتكون مولات الدار والطبيبه العشابه ديالنا اللي هي رشيده. تفضل. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم عندنا. ونهار كبير هذا اللي هو بغينا نفرحوا هاد الناس، والفضل يعود اسميت الشركة ديالكم او الجمعية ديالكم. هيدا كيعجبني انا البساطة في كل شيء. مسميه جمعية سواعد الخيرات للتنمية. تبارك الله عليكم، كنحييكم كاملين من الصغير حتى الكبير، وكنقول لكم تبارك الله عليكم وشكرا على هذه المساعدة اللي نتوما قمتوا بها، صرتوا باش توصلوا لهاد الناس اللي هما متضررين من طبيعة الحال ومراد واللي رابط لهم الدار. كل واحد درنا لهم القفه ديالو بكل شيء الحمد لله. الله يفرحكم كاملين ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا كل واحد درنا له، كاين اللي رابط له الدار، كاين اللي تشقات له ساكن غير برا، والناس كاين اللي مريض مسكين ما خدامش ما ردام ما حتى شي حاجة. وهاد الناس ساهموا بهاد المبادرة اللي داروا، فرحونا كاملين وخدمنا بلا ما نشعروا الحمد لله، وباقيين خدامين وباقيين كنصبنوا شي حوايج لقيناهم فازكين تحت علينا. البارح جا واحد الماء سبحان الله العظيم، خرجت واحد العوينة من عند الله وعمرات لينا الماء وجبناهم وكنصبنوا فيهم دابا باش نطويهم ونديروهم للناس باش يفرحوا بهم وليداتهم ان شاء الله. والله يفرحكم خويا عمار. وراه جيتي من تبارك الله، جيتي من وجده ياك، جيتي من وجده. هاتينا علي زيد زيد من فين؟ وجده ياك. زيد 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 شوية شوية. ناضو طنجه. الله اكبر. من طنجه الى اوريكا. تبارك الله. تبارك الله راه يمكن غادي تكون اكثر من 10 سوايع ديال الطريق. والسهير سهرتي. نعم. الله يعمر ربي ويسر لك، ومرحبا بك وحسني اختك ومرحبا. طبيعة الحال. وهذه راه دار الكل الحمد لله. الحمد لله. وشكرا على شكرا على هذا الشيء كلشي اللي درتو، الله يحفظكم وتبارك الله عليكم كاملين. شكرا اختي رشيده، شكرا. تحياتي الناس ديال الناس الكرام والناس الشمال والناس ديال الجود تبارك الله اللي عطاو من عندهم، عطاو كلشي. كاين اللي عطى كاشت، كاين اللي كيعطى سبحان الله، كاين اللي عطى صبابط مانطا. اجيو السيد اللي عطى التلفازه بكلشي ديالها شتيها. هانتوما كتشوفوا كل واحد درنا كاين تبارك الله كراتن ديال الحلويات هما، يعني ها هما تبارك الله كل واحد درنا لي كرتونة ديالو ها هما. تبارك الله هانتوما جا داكشي مسدود تبارك الله. غنوري لكم شي وحده محلولة، هانتوما كتشوفوا ما شاء الله. دابا ديالي كاينه في الكراطه، كتوزعوها حتى على الناس باش كنوزعوها على الناس باش نفرحوا الوليدات الصغير والكبير. الحمد لله. كل واحد درنا له هانتوما تشوفوا تبارك الله كرتونة ديال شي حاجة على حساب الاسرة الحمد لله. اذا شكرا اختي رشيده، وان شاء الله املا اننا نتلاقاو في شي مبادرات اخرين، ماشي ضروري حتى تكون شي جائحة فحال هيدا ولا شي ازمة من الازمات. لا ديما خصنا. اذا ان شاء الله اليد في اليد ودائما باش نتعاونوا مع الدراوش. واخر كلمة تقولها رشيده شنو هي؟ اخر كلمة غنقولها وهو هاد الناس وهاد التلاحم اللي كان ما عمرني ما شفتو. نعم. وهاد الخيرات اللي عاود لي بانس عاود. تبارك الله عليكم وكنحييكم، والناس اللي طلعوا للجبال والبلايص الواعره كنقول لكم الله يحفظكم، الله يرضي عليكم. امين. آمين. الله ييسر لكم. واللي دار شي حاجة، واللي دار شي حاجة كنهضروا البنات، كنهضروا اللي دار شي حاجة الله يعمر ربي هو يقبلها ليه في الميزان المقبول ان شاء الله. صورهم راه باين. لا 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 لا.